قولي لي، رجعت هذيك ام الزنق ولا مازال؟ لا لا مدام، هذا وين كنت في chambre تها، الباب راه مفتوح بصح هي مازال ما دخلتش. يا درا وين راهي تدلل؟ انا لا نطلع نستناها الفوق. كاش ما احتاجتي اتصلي بالحصه. يا عمري صحيتي، ما نحتاج والو، روحي تنعشي. واش بيها اليوم راهي حنينه؟ مسحت لي على وجهي وقالت لي يا عمري، وقال راهي تودع الحيه. هذه هي الفرصة تاعي، نحوس على حوايجي اللي قلبت عليهم كاع الدار وما لقيتهمش. بقات غير ال chambre تاع ام الرعاين اللي مازال ما حوستش فيها. دوك نبدا التحريات، كولومبو ما يفريهاش اليوم. يا بن عم الشي، هذه الريحة اللي راهي هنا تقول طومبة راهي ميتة. بسم الله يا فتح يا رزاق، déjà نص خزانتي راهي فوق السرير نتاع هذيك المبعرة. هاي هذوك كنت نحوس عليهم. هاي هاي واخذتني بنت الحرام. الخزنة الكبيرة تاع حوايجي ما تكون غير في هذيك الفاليزة اللي راهي مخملة كيما تاع السي عمر تاع البذرة. على حساب الثقل تكون داسة فيها شدة المسانية تاعي بيها ب les accessoires. الشير فدهالي يوم طحرني. enfin لقيت كنزي اللي سرقاتو لي هذيك ام الشعور، حلوبة البراري مغلوقة بالمفتاح. زهري دوكا كيفاه ندير؟ استنى نشوف، نحوس على المفتاح بالك نلقاه هنا في هذو القجاور ندوتي. دوك نحوس، لازم نلقاه، لازم، ما عنديش حل، هذه هي الفرصة تاعي. ان شاء الله برك ما يدقنيش كاش punaise مزنجر ولا بانك. لقيتو. انا ذكية جدا. ايوه دوكا نفتح هذه الكابة نشوف ملابسي العزيزة، توحشتكم. يا بسم الله يا بن عمي، الفاليزة راهي مقنطرتها ودكتها بحوايجي بنت الكلاب. حوجي بلوزتي الوهرانية الزرقاء مازال ما لبستهاش. هاي ما سودت لا السعد، جبت النايل الكورونا سنسرتها لي كاع هذيك وجه الطابونة. اليوم نحقدت عليها. شلاليقي قعداتهم اللي يسواو واللي ما يسواوش، حتى سنيدلاتي وما سلكوش مع هاد القطة المزلفة. حوجي ما رطات والو، نزيد نحفر، لازم نلقى قفطاني الاحمر. enfin راني لقيتو، صابويا الفضي اللي سلفتو لساندريلا في الحفلة تاع سهر الليالي. ما فهمتش هذا علاه سرقاتو وهي تلبس 44 كيما الناقة. sûrement تكون سرقت لي ثاني مناك شي تاع الروضة تاع بيسكلات officiel. لقيتهم، راني حايرة في هاد الأخطبوطة، ما خلات لي والو، عفنت لي كاع حوايجي الشايطة الحلاسة. قرع على انا حتى تجي، ورثتيني وانا حية. الله يعطيك كيا يا واحد الشاموتية، حتى الموس اللي يسلخ به بويا كبش العيد وسرقاتو. ما كنتش عارفة بلي عضوة من عصابة العناكب راهي عايشة في داري. هاني جيت يا العقرب الصفرة، الله يرحمك. كون هذه صاحبة الظل الطويل اللي مورايا. أنا دعوة يوم ناكل لك راسك وتزيدي تشركي فمك يا صفرة الوجه. علاه دخلتي من الطاقة يا وحد البقة؟ ندخل وين نفحت ليا مهدومة الفم؟ دخلت على زهر chambre تك حتى نلقاك دايرة معرض بحوايجي وحد السراقة. وشكون قال لك قلبي في قشي يا وحد القمرة؟ ما عندك حتى قش هنا يا وحد الزوفرية الحرايمية، حوايجي كامل اللي كنت مبحرتهم لقيتهم هنا في chambre تك. ستوتة حلاسة، هذاك النهار ديري روحك تحوسي معايا وانتي داستهم هنا في chambre تك. كشفك ربي خليتي الباب مفتوح وكيما كان الحال لقيت كلش مخزون في فاليزتك الباسة يا وجه الطاسة. قلت لك ما ولاوش يجوا عليك، راكي تهربي للغسال. ان شاء الله نهار يغسلوك ما يلقاوش الماء. المفيد رفدي عليا زبلك وبدلي وجهك من قدامي، حوايجك زدت عرضتهم من سهيجوك. اما لا بلا امك غير درت لك شفط الدهون درك على المباشر بالموس تاع السليخه يا ام الباروكه تاع الشعر تاع اندومي. شوفي يا واحد السلوك يا الجربه، تبلعي مردومك صحه، sinon دوك نخملك مع حوايجي في الفاليزه. وانا دوك نجيب باسينه نفرغ فيها مصارينك يا واحد العتروسه.